اهلا بيكم حبايب قلبي، ازيكم في مطبخ سيرينا. يلا معلومه كده، يلا في دقيقه او في دقيقتين كده ونفيد بعض كلنا. السلسله الجميله اللي احنا بنعملها كده مع بعض. النهارده هنتبل الفراخ علشان نسلقها سلقه كويسه، تطلعي منها شوربه حلوه، تطلعي منها احلى توابل، يعني الشوربه تكون زي ما تقولوا كده واخده حقها من كل التوابل. وده سؤال اتسالته كتير وهرد عليه دلوقتي. يلا بقى بينا بسرعه هنقول ايه التوابل وهنحطها ازاي ونعملها ازاي. الفراخ طبعا مغسوله، وانا قلت لكم بنغسل الفراخ كويس قوي ازاي، او الطيور او اي نوع من انواع الطيور اللي احنا عاوزين نعملها. كل اللي انا هكلمكم عليه دوت الفراخ غير اللحمه. هنعمل برده فيديو ان شاء الله للحمه مفصل كده مع بعضه. الفراخ غير اللحمه، فتوابل الفراخ معروفه وسهله، وبس بقى بصوا بتعمل تيست ما بين واحده فاهمه وما بين واحده، يعني بتعمل شوربه كده بحبه بصل وخلاص. طيب هنبتدي نحط مع بعض دلوقتي. خلاص مغسوله، اتفقنا على ان الفراخ مغسوله زي الفل ومنقوعه زي ما اتعودنا. هنبتدي بقى نحط مع بعض بصلايه كبيره كده. انا بحب البصل كتير في الشوربه بتاعتي وما بحبوش اربع تربع، انا ساعات كتير بحب افرمه بالشكل الجميل ده. ليه؟ عشان يدوب معايا في الشوربه بتاعتي. انا كده كده لما بيتهري في الشوربه بينكهها قوي، وفي نفس الوقت كمان بيدوب فيها. وبعدين المسقي بقى بيه محشي، او في ناس بتصفيه براحتك انت حره، يعني في ناس بتصفي الشوربه قبل ما بتعمل بيها الاكل. تمام. طيب هنحط البصل دوت. هنحط ايه تاني بقى؟ بصوا التوابل التحفه، ركزوا معايا كويس قوي يا جماعه. اول حاجه هحطها عندي هنا فلفل الاسمر، خلاص يعني نص معلقه فلفل اسمر تكون كويسه كده. عندي هنا البهارات بتاعه الفراخ بتاعتي ودي بتتجاب من عند العطار، برده نص معلقه. اللي معايا دول فرختين كبار. خلاص هحط معاكم 2 ورق لورا او ورق الغار بتاعنا اهو بالشكل الجميل ده. تمام. وهحط معاكم بصوا بقى الحبهان، انا ما بحطهوش سليم، الحبهان انا طحناه بالشكل دوت علشان خاطر برده يبقى بيدي التست في الشوربه وما بيبانش معايا في الاكل بتاعي. يعني انا بطحن الحبهان برده، دي معلومه حلوه قوي الناس كلها لازم ايه ناخد بيها يعني. طيب بحط معاكم بشره جوز الطيب، ودي كمان برده حاجه اختياريه، ممكن تحطيها او ممكن ما تحطهاش وانتوا حرين. اهو انا بشرها عشان الفيديو ما يطولش مني. طيب بحط معاكم كمان كباب الصيني، لو في حد عارف الكباب الصيني يعني، وفي ناس برده ما تعرفهاش وبرده انا بقول لكم عليه اهو. شايفين التوابل الجميله دي كلها، كل حاجه بتتحط بتاخد تيست من الاكل بتاعي. طيب وبرده في هنا افتكاسه صغيره انا بحبها، بحط معاكم معلقه الثوم البودر التحفه ده عشان بيدي طعم حلو قوي للشوربه. طيب انا كده هسيب بقى التتبيله الجميله دي هنعملها ازاي هقول لكم. زي ما احنا متفقين قبل كده ان اي تتبيله بنعملها في التوابل بتاعتنا وفي الاكل بتاعنا لازم نلبس لها الجلافز، عشان زي ما قلت لكم بنرمي الجلافز دوت، ودي سياستي. وما بحبش انا يعني اخلي ايدي مليانه ثوم وبصل وحاجات زي كده طالما انا ممكن استعمل الجلافز بتاعي. خلاص انا هبتدي اعمل كده وابتدي اعمل كده، وهبتدي احط بقى الميه السخنه علشان خاطر اسلق الفراخ بتاعتي. همشي معاكم انا خطوه بخطوه. بتتساب المفروض الفراخ دي في التتبيله الجميله الروعه دي قد ايه يا جماعه؟ لمده 10 دقائق. قيمه ما حضرتك بتحطي بس الميه علشان خاطر نسلق الفراخ بتاعتنا. وزي ما قلت لكم دي لكل انواع الطيور، البط انا بعمل كده، البط بعمل الوز، بعمل كل انواع الطيور بالشكل الجميل ده. طبعا الورق اللورا والحاجات دي كلها كل ده بيتحط وهوريكم طبعا دلوقتي، مش هسيبكم يعني مش هسيبكم حيرانين، هو بالشكل الجميل ده. انا بعمل الفيديوهات الجميله دي عشان ستات البيوت اللي بتسالني على انا بعمل ايه بطريقتي، وبرده مش عايزه اكتر الفيديوهات عليكم، عايزين تبقى الفيديوهات مختصره وفي نفس الوقت كمان يعني مفيده لكل الستات. طيب هسيبها كده لمده 10 دقائق. قيمه ما هعمل الميه السخنه بتاعتي وبعدين عشان نطلع احلى شوربه ممكن تشربيها. خلصنا وقعدناها 10 دقايق. يلا بقى هنحط الملح بتاعنا اهو. طبعا انا عارفه ان انا ما حطيتش الملح بس مفيش مشكله، يا اما في الميه في الاخر يا اما هنتبل بيها الفراخ كده وقبل ما ندخلها على طول الميه. عندي هنا جزرايه وعندي هنا طماطمايه عشان تتحط على الشوربه بتاعتي. هنقول بسم الله. الميه بتاعتي غليت اهي، ابتدي احط معاكم الطماطمايه والجزرايه الصغيره دي بتدي طعم تسكيره كده في الميه، وهبتدي بقى احط معاكم الفراخ وهتشربي معايا شوربه، احلى شوربه ممكن تعمليها وتخطر على بالك. على فكره الثوم البودر حلو قوي يا جماعه، الثوم البودر بيطلع ريحه حلوه قوي في الطيور. ودي افتكاسه برده من عندي، مش ناس كتيره بتحط ثوم بودر بس انا بحب الثوم البودر قوي في الشوربه، بيعمل لي تيست حلو بصراحه. طيب انا عندي هنا بقيه الحاجه اهو. هنقول بسم الله اهي.
طبعا هي شربت كل التتبيله بتاعتها. هتغطي عليها وبعدين لما تستوي عادي تطلعيها تحمريها بقى، تحطيها في الفرن عادي زي ما انت عاوزه. ودي كانت المفروض المعلومه على طول كده على الماشي كده، اللي في دقيقه او في دقيقتين لكل اصحابي، والحاجه بتبقى قدامكم عملي. يلا حبايبي، لو عجبكم الفيديو نعمل لايك، وعايزه اشوف رايكم ايه في التعليقات. سلام عليكم.